عليكم أزول فلاون مرحبا يسوان sur ma chaîne Cuisine Kabylie. مرحبا بكم مرحبا يسوان, vous êtes les bienvenus sur ma chaîne. واللي يدخلوا pour la première fois نغ تيكلت مزوارة ولا لأول مرة ونيني مرحبا يسوان عسلامة نوان رغوري. كيما راكم تشوفوا اليوم خرجت راح نديكم معايا تحوسوا نروح نشوفوا لمعان كيما كاع نموت على لمعان. Voilà غنديكم واحد ال magasin هايل. Bon كاين des prix غاليين وكاين des prix raisonnables. Voilà كيما راكم تشوفوا هنايا كاين طباسه هكذايا داروا لهم les soldes، كاين تاع 10,000 وكاين تاع 9000. هادو في le blanc بزاف شابين. وهذا المحل جا في بوماتي وين كاين ال marché تاع الخضرة وكاين تاع الحوايج وكامل. هذا ال magasin اسمو زين دارك، و c'est vraiment صح زين دارك. اللي يحب يزين دارو يجي لهنايا. Voilà كاين هنايا هادو كيسان c'est des verres، هادو يديرو 40,000 ستة تاع tous les jours. هادو des chopes، شوفوا كاين toutes les couleurs. دوكا حنوري لكم هكايا وين قدرت نقرا لكم le prix نقرا لكم، sinon ديروا capture d'écran كي تشوفوا هكا ولا zoomوا sur la vidéo وتشوفوا les prix شحال تشوفوهم très bien. Voilà هادو يديروا 35,000. شوفوا c'est des petits bols هكذايا ولا des ramequins. وهادو c'est des bonbonnières، شوفوهم هادي دير كاين من 85,000 كاين 75 كاين 65، كل وحده بسمتها بزاف شابين. Surtout هادو en forme de cigogne يهبلو. شوفوا tellement كاين بزاف الغاشي ما تقدرش تصور. ندير لكم les prix وندير لكم تشوفوا له معاه. Voilà وهادو c'est des verres aussi تاع jus تاع شوفوا تاع المهايلين، كاين tous les modèles. هادو يدير 75,000. هادو aussi c'est un autre modèle، كاين في ال vert كاين في le rose كاين في le bleu في le violet. الله يبارك c'est un magasin فيه كلش واش حبيتي او هنايا. وهادو هادوك تاع ال papier اللي نديرو فيهم ال papier تاع الزجاج بزاف شابين. هادو normalement c'est 40,000. عنده بزاف. دوكا انا اليوم راح ندير لكم la première vidéo هذه هي، ومن بعد نزيد لكم la deuxième vidéo. وهادو c'est des porte-manger en verre تاع الجلد بزاف شابين، كاين خمسة فيها، وحده زوج ثلاثة أربعة خمسة في toutes les couleurs. هادو يديرو 38,000. وهادو c'est des services à table puisque جاي رمضان ان شاء الله نصومها بالصحة والهنا، نصومها بالصحة والهنا. بوين كلش ال magasin هذا c'est un service complet. تقدروا تشيرو service ولا تقدروا تشيرو c'est séparé puisque كل طبسي عنده ال prix تاعو. وهادو aussi في الفناجل تاع القهوة، هادو 10,000 الواحد يتباع بالواحد. وهذا c'est un autre modèle تاع les assiettes. شوفوا tellement نحبكم ما خرجتش وحدي، راني خرجت وديتكم معايا باش تتفرجوا ونشوفوا معايا وفرجه ممتعة ان شاء الله. وان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم. هادو c'est des assiettes aussi في le noir. هادو تاع les gâteaux كاين صغار وكاين كبار. هادو شوية c'est un genre de ramequin aussi، شوفوهم شحال شابين، كاين toutes les couleurs. نقدروا نديروهم، شوفوا تقدروا ديروا فيهم واش تحبوا. كاين ستة. وهادو c'est des verres à thé. هادو نحاولي عقلي، هادو شوفوا شحال شابين الله يبارك، شوفوا شحال شابين هادو تاع لاتاي. في ال rose، انا نموت على la couleur rose. En tous les cas نحب كامل les couleurs، نحب les couleurs. شوفوا شحال شابين avec des petites roses هكايا sur le côté، بزاف بزاف شابين. وهادو aussi c'est des verres à thé، وهادو بلارات، كاين tous les modèles، كاين من الصغيرة حتى الكبيره، وكل وحده بسومتها bien sûr. كاين 35,000، كاين 45,000، كاين 25,000، كاين 10,000 هادوك صغار. وهاد le magasin يجوهم partout، يجوهم كل، d'ailleurs الله يبارك، كل ما تدخل تلقاه معمر. هادو aussi شو c'est des carafes يديرو 40,000، هادو تاع jus. Après حنوريلكم même des services تاع jus avec des prix raisonnables، ملاح les prix تاعهم. هادو aussi شوفوا شحال شابين الكيسان هادوما. عندهم de très belles choses. هادو شغل بلارات نديرو فيهم les pâtes، نديرو العدس، لوبيا. وهادو c'est des carafes ولا طاس نقدرو نديرو فيه الماء. هادو تاع لاتاي، شوفوا les prix تاعهم. هادو يديرو 40,000، ستة، c'est un service، mais ما فيهش، كاين غير في الكيسان هادوما. وهادو سنيوات، كل وحده بسومتها، كاين في ال doré وكاين في argenté، mais السومه الله يبارك من 200 وطلع، من 200,000 وطلع حتى 300، 400، 500 حتى 600,000. Mais بزاف شابين، présentables، c'est très beau. وهادو aussi شوفوا، même انا عجبتني بزاف هذيك le bleu، في ال bleu بزاف شابه. وهادو البقارج ولا البقراجات، هادو تاع الماعن بزاف شابين aussi، شوفوهم يهبلو بزاف بزاف شابين، c'est très beau. هادو aussi هادو سنيوات aussi، c'est des plateaux. شوفو هادو صغار شوية، parce que هادوك الاولين اللي وريت لكم هادوك بزاف بزاف كبار. هادو في ال argenté ولا الفضي. هادو c'est des corbeilles. وكاين les plateaux aussi من تحت en bois. هادو en plastique. كل واحد يشري على حسب جيبو كيما نقولو. هادو en plastique يديرو 20,000، هادي اللي في ال rose وفي ال blanc هادي دير 20,000 pour tous les jours. وهادو الرحايات هادوك تاع اليد، هادو des soupières، هادو يديرو 85,000، 85,000 وحده. C'est un joli modèle، شوفوا شحال شباب. هادو القطع كي نقطعو، هادو pour la décoration، شوفوا شحال شابين هادوك les vases. وهادو aussi دايما كيسان تاع لاتاي، puisque قريب رمضان ان شاء الله نصومو بالصحة والهنا، تنوضو بالصحة والهنا. جيبو بزاف بزاف surtout تاع لاتاي. شوفوا شحال شابين يهبلوا الله يبارك. هادو c'est des verres. Voilà، هادو شغل c'est un verre تاع، c'est un service تاع jus. هادو تاع القهوة، اللي شرا يتفرج كما يقولوا خوتنا المصريين. شوفوا هادوك السنيوات شحال شابين يهبلوا، c'est très beau. هادو c'est des services à café. هذا عاتي كما قلت لكم تاع لاتاي كاين بزاف، واش حبيتو كاين، الحاجة اللي تحوسوا عليها تلقاوها هنا. هذا يدير 160. شوفوا هذا aussi بزاف شباب. وهادو toujours des bonbonnières، شوفوا شحال شابين، كلشي شباب، غير انت ودراهمك. هادو شغل des طاجين صغار، هادو شغل des trucs تاع الكاطو كامل. هادو des services تاع ال jus ولا تاع الماء. دوكا هادو c'est des prix raisonnables، كاين تاع 55,000، كاين تاع 60,000 تاع jus. شوفوا بزاف شابين. هذا كيدير 75,000. كما قلت لكم كاين حوايج غاليين وكاين اللي في متناول الجميع. هادو aussi c'est des soldes، هادو كامل يديروا 20,000. هادو c'est des petits trucs de décoration هكذايا شابين. وهنايا دوكا شوفوا هادو البلارات تاع les épices شحال sont très très beaux. شوفوا تاع القهوة، تاع لاتاي، تاع السكر، شوفوا الله يبارك. وكل شوفوا كاين بزاف les modèles ماشي واحد. شوفوا هادي يدير 240,000، هادو كبار، surtout هادي يهبل هدايا très beau. هادو aussi يدير 200 et quelques. هادو كامل يديرو 240 واقيلا. وهنايا دوكا هادو c'est des services، هادو طباسا، وكاين après des services à table. شوفو de belles couleurs وكل واحد بسمتو. كاين même des bols، عندو même des bols. كما قلت لكم tellement نحبكم راني خرجت وديتكم معايا باش ما تزعفوش عليا تقولوا كامل اللي راحت شفت الماعن وكامل حوست وما داتناش. راني ديتكم معايا باش حتى وحده ما تزعف عليا، voilà parce que tellement نحبكم راني ديتكم. وهذه c'est une soupière، هذا c'est un طاجين. شوفوا toujours du même modèle، la même couleur. وهنايا c'est des moules اللي نديروهم في ال four. شوفوا شحال شابين هادو فناجل. وهادو des طاجين شوفوا شحال الله يبارك، شوفوا يهبلوا. وهادو aussi كل واحد بسمتو، كاين 45، كاين 35، وكاين 25,000. بزاف شابين. وهادو c'est des services à table. شوفوا كل واحد بسمتو، كاين بزاف les modèles، ما درتلكمش واحد كيما راكم تشوفوا. surtout هاد le rouge يهبل بزاف شباب. Voilà, j'espère خياتي عجبتكم la vidéo اللي جبت لكم اليوم. J'espère تعجبكم la vidéo وندبرها ساكي. Tellement حمله كنت تقليمي في غابر، كنت يدي تحوسم تشطح كل يدي الحراش، ذيك قلنا ديال الحراش. Voilà، ما تبغاو تصحوا تاع الغرز يساد الزاج، وعندي le marché نبوماتي وين الخضرة، عندي لا الحوايج الا كلش. Voilà، يسعى كلش والغاشي تسنتي de partout، يجوهم كل بلاصة هاد ال magasin parce que عنده كلش، الله يبارك. واليوم درت لكم la première vidéo، وغدوه ان شاء الله ولا غير غدوه نزيد لكم la deuxième vidéo. Voilà، parce que قسمتو en deux باش ما تجيكمش بزاف طويلة. Voilà خياتي، ما بقى لي غير نقول لكم سلام، جيران ولا هنا تسلويت ما يبغاو حنين ارتي مليليت. Au revoir، à la prochaine ان شاء الله.